Okay, after studying the schematics, we found out the following. First, this transistor is PNP, but it should be NPN. So we will make it NPN. Number two, we found out the components and replaced them with equivalent and contemporary electronics like transistors. Number three, we can either use its own audio amplifier or you can use my advanced push and pull 3 volts audio amplifier. For me, I will use its original one. You can download them all, see the links below. This picture shows us how and where components are situated. We can use it also to figure out the size of the PCB.
سبيله وهو أعلم بمن اهتدى ولله ما في السماوات وما في الأرض في محيط الحديبة وفي الاتجاه الغربي في اتجاه اليوم كان هناك طائرة مقاتلة، طائرة استطلاع مقاتلة تحلق في سماء الساحل الغربي وتم إسقاطها. أهلا بكم إلى نشرة المملكة تجدد رفضها للتقارير التي نشرتها منظمة العفو الدولية مؤخرا وتؤكد أن لا أساس لها من الصحة. غريفيث يدعو إلى مفاوضات مباشرة للوصول إلى حل للأزمة اليمنية. قوات النظام السوري تستمر في قصف مناطق سريان الهدنة. عشرات القتلى والمفقودين في فيضانات محافظة صلاح الدين العراقية. أهلا بكم. أكدت وزارة الإعلام أن التقارير الأخيرة التي نشرتها منظمة العفو الدولية وهي من الخيل ومن الجمال حتى وزنية الشعر كانوا يوزنوها وهم على الجمال. تستمعون إلى راديو سوا.